Salam alaikum. Vous souhaitez faire une demande de visa Schengen pour la France. Il y a la procédure en quelques étapes faciles. Donc, comme la première étape, لازم تروحوا sur francevisa.gouv.fr. France Visa, c'est le site officiel des visas pour la France. Donc, comme le visa Schengen, le visa DROM, c'est des temps, comme les visas professionnels. Ça dit que c'est une autre paire de manches. Le visa Schengen de visite familiale ou là de tourisme. Donc, باش تقدر دير الدوسيي تاعك في France Visa, il faut créer un compte. Donc, comme l'assistant visa لهنا, سجل روح, nationalité algérienne, âge 65 ans, votre séjour, type de visa demandé. Comme رايحين لفرنسا, document de voyage, passeport ordinaire, on va vérifier ça. Vérification. واش يقول لك؟ Voilà. يقول لك oui, etc. Donc, درنا la vérification, محتم عليك باش دير une demande de visa court séjour. Donc, أول حاجة il faut remplir هذا الفورمولير هذا اللي تبع الفرونت فيزا. كي تكمل باش هذيك الساعة تولي تحكم الرونديفو في TLS Contact. Donc, nous allons récapituler maintenant. Créer un compte France Visa avec confirmation par email. Qui te confirmer من بعد دير لا ريزيرفاسيون دوتيل تاعك. علاش؟ خاطر ما الوقت وين تعود تعمر في الكونت فرانس فيزا تاعك هما رايحين يقولوا لك يحطوا لك وين راك رايح. دونك اوتوماتيكمون لازم تحط فيها لادريس تاع لا ريزيرفاسيون دوتيل. تعطي لك لامان باش تعمر الفورمولير تاعك مباشره اون لين سور فرانس فيزا. تبع واش راهم كاتبين, تعطي لهم المعلومات كامل. مع تكمل دير لا فيريفيكاسيون, لا بالك كش ما فيها غلطات. كلش هذو كل سيرفيس دو ليفيزون اكسبريس بون بصح كل سهله. حنا دركا سكي نوز انتيريس سي سوسي. دونك لا بروميير ايتاب هاو كلش مسجل لهنا. ما تنساوش باللي كي تكري لو كونت TLS تبع les étapes indiquées, choisir le jour et l'heure qui vous conviendra selon les disponibilités, muni de votre récépissé France Visa ainsi que de la confirmation de rendez-vous. D'accord? Après paiement au niveau de la poste ou la banque. Bien sûr, انت كي تحكم rendez-vous قبل ما تروح لعنبة ولا وهران رايحين يقولوا لك جيب لنا لا كيتونس دو بيمون, لا كونفيرماسيون دو بيمون. دونك انت تهز لو رونديفو تاعك وتروح به البوسطة, عندك 72 ساعة في يديك باش تخلص. كي يدخلوا الصور في الكونت تاع TLS Contact, لا بوست راح تعطي لك اون كونفيرماسيون دو بيمون. لا كونفيرماسيون هذيك تديها معاك باللي راكم راك مخلص. من بعد باش هذيك الساعة تقدر تمشي للرونديفو تاعك. اتونسيون, لا كان انت عندك رونديفو على 8:30 لازم على 8:30 تكون عندهم, خاطر باش كنت تلحق روطار ما يخليوكش تدخل. ولا كان خلاوك تدخل وداروا فيك مزيه راح تولي تكح دوبل. دونك يفو با تتكلحوا. دونك اليوم هاد لا فيديو سي اون بيتيت فيديو يعني بريليمينير بارابور لي دوموندور دو فيزا. اي واحد عنده سؤال يحوس يفهم كيفاش يقدر يدير لا دوموند دو فيزا ولا عنده مشكل في الفيزا ولا في اي حاجه, تقدروا تتصلوا بنا في هاد لادريس هادي visa.schengenfr@gmail.com. اتصلوا بنا لهنا ان شاء الله نعطيو لكم المعلومات الصحيحه كيفاش تمشي لا دوموند دو فيزا تاعك. ها عندكم لهنا لو لين باش تروحوا لفرانس فيزا. بالنسبه ل TLS Contact هم عندكم بليزيور. عندكم لو سونتر تاع النبا, عندكم لو سونتر تاع وهران, وعندكم لو سونتر هذا تاع VFS جلوبال. بون درك عطيت لكم يعني لو مينيموم باش تكونوا عارفين باللي لي دوموند دو فيزا طلقوهم. درك اي واحد يحب يدير لا دوموند دو فيزا تاعو يا با سوسي. فوالا هذه هي وان شاء الله جيسبر كو فوز اوري دو لا شانس وكلش. ما تنساوش حاجه واحده,
هذه يعني سي لو بلوز امبورطون. درك نكتبها لكم لهنا. نهار تحبوا ديروا لا دوموند دو فيزا كان حاجه اللي ما تلقاوهاش في لا دوموند هذه، واش يسموها لا لتر اكسبليكاتيف. لا لتر اكسبليكاتيف سي كوا؟ لا لتر اكسبليكاتيف شغل سي اون لتر دو موتيفاسيون. هاد البريه هادي تزيدها في الطلب تاعك، حتى كي تروح لتي ال اس كونتاكت تعطيها لهم يقول لك هذه ما نحتاجهاش، قال لك لا خويا انا عندي يعني في حاله خاصه راني درت البريه هذيك لازم يحطها مع لا دوموند تاعك، باش اللي راح يدرس الملف تاعك لازم تقنعوا باللي راك رايح بور اون فري فيزيت، ماكش رايح باش تحرق ولا. Pour mettre toutes les chances de votre côté, donc moi ce que je vous conseille de faire, voilà, il faut faire ce qu'on appelle une lettre explicative. Bon, bien sûr, la rédaction de la lettre explicative qui تعود مكتوبة ويكتبها لك كان بروفيسيونيل ويعرف كيفاش يعبر ويعرف كيفاش يقنع اللي راح يدرس الملف تاعك، راهم يمدوا لك الفيزا. بس باش تروح دير اون دوموند دو فيزا بدون ما تدفع لا ليتر اكسبليكاتيف يوليو يشكوا فيك، يقول لك هذا رايح ما يوليش، هذا هكا، لاش تدير دوموند دو فيزا قبل، لاش تعطيو قبل، قادرين يرفضوا لك. دونك انت باش تحط توت لي شونس دو فوتر كوتي، ماذا بيك كي ديروا لا دوموند دو فيزا تاعكم، اون فوا كو فوز اوري رامبلي لي فورمولير دو فرانس فيزا، فورمولير تاع تي ال اس كونتاكت، حكمت الرونديفو تاعك وسلكت الرونديفو تاعك، كلش تاعك بري، قبل ما تروح زيد لهم اون ليتر اكسبليكاتيف على اساس باللي لازم لك الفيزا هذا. لازم الانسان اللي يخدم في القنصليه لازم تقنعوا باللي راك سيريو، باللي رايح على اساس سوا بور اون فيزيت فاميليال، سوا بور فو سوانيي، سوا بور اي حاجه. لا ليت اكسبليكاتيف هي اللي تعطي لك 90% النجاح في لا دوموند دو فيزا تاعك. والسلام عليكم. Et je vous dis à très bientôt pour ce qu'on appelle de nouvelles informations sur le visa. خاطر ماشي اليوم c'est la première partie. وتبقوا على خير.